السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الأعزاء، مرحبا بكم مجددا معنا في قناتكم المتواضعة توفيق أدراس. كما عودناكم متابعينا الأعزاء دائما الجديد. أجيو معايا تشوفوا هذه الشقة جديدة، يلا ننزلوها اليوم إن شاء الله. فيها 50 متر مربع، فيها صالون وبيت وكوزينة وحمام. يعني الطابق الأول جديدة، finition رائعة، كاين صباغة الخيال، شقة للاستثمار أو للسكن، صراحة شقة متميزة جدا. كما كتلاحظوا معايا متابعينا الأعزاء، مع الدخلة عندنا la salle de bain avec un baignoire، كما كتلاحظوا كما كتشوفوا معايا، يعني حمام كبير متسع وقابل للتجديد. كما كتلاحظوا معايا ممكن اي واحد يدير ال design ديالو في الحمام اللي كيريحو واللي كيعجبو. ثم من بعد من الحمام كنلقاو un couloir كيدينا la cuisine اللي هي بدورها امريكان، وكاين le salon au fond هنايا كما كتلاحظوا متابعينا الاعزاء. الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ديالنا ما فيها باس تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد. خليو لنا اي تساؤل اي تعليق في القناة في صندوق الوصف، حنا موجودين نجاوبكم عليه متابعينا الاعزاء. او اي واحد عنده اي استفسار او اي تساؤل يتواصل معنا عبر الارقام اللي كتواجد دائما اسفل الفيديو. متابعينا الاعزاء نرجعوا معكم للشقه. هذا المدخل، هذاك الحمام، هذا الصالون، هذا le couloir، هنا كتكون TV، ال couloir كيديك la cuisine اللي هي cuisine américaine، فيها l'installation de machine à laver، فيها بلاصة ديال فريجيدير، فيها les placards ديالها. ثم كاينه الغرفة. اللي بغيت نقول لكم متابعينا الاعزاء هو ان هذه الشقة هذه جاية موجهة للشارع، مشمسه، الضو داخل لها حتى للداخل كما لاحظتوا متابعينا الاعزاء. متابعينا الاعزاء، نتمنى من الله ان الشقة اليوم تكون عجباتكم، ونكونوا كنحاولوا ما امكن اننا نجيب لكم دائما الجديد ودائما منتوجات كتختلف عن المنتوجات السابقة. كما لاحظتوا معايا متابعينا الاعزاء، هذه هي الاطلاله ديال هذه الشقة اللي فيها 50 متر مربع، غرفة وصالون، مطبخ، حمام، ويعني كبيرة وقابله يعني اضافه غرفة ثانية، او يعني الانسان الا بغى يستعمل مثلا 50 متر يعاود لها الفصاله ديالها، ممكن يردها جوج الغرف، صالون ومطبخ وحمام. كما كتلاحظوا. اذا متابعينا الاعزاء، كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ديالنا ما فيها باس تشاركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. خليو لنا اي تعليق اي تساؤل في صندوق الوصف، دائما كنجاوبوا معكم، او اي استفسار او اي تساؤل دائما عبر الارقام اللي كتواجد اسفل الفيديو. متابعينا الاعزاء، هذا هو المطبخ متسع ونقي، يعني شقه صراحة جاهزة للسكن، او اي واحد عنده فكرة ديال الاستثمار وباغي يستثمر في مدينة طنجه، فهاد الشقة هذه في المتناول ديال الجميع. الثمن ديالها متابعينا الاعزاء 35 مليون، قابل للنقاش او التفاوض. اي واحد عنده الغرض في هذه الشقة مرحبا بكم، ما تنساوش تشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد، وخليو لنا اي تعليق واي اعجاب ديالكم، فهذا كيكون تحفيز لينا وتشجيع لينا باش اننا نقدروا نزيدوا نجيبوا لكم دائما الجديد. متابعينا الاعزاء، نتمنى من الله ان الشقة اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم ونكونوا كنا خفافين على قلوبكم. نتمنى من الله نشوفكم فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة متابعينا الاعزاء.